فمن بين الاسباب اكثر شيوعا la DHT، كتبقى ماشية وكترقق لنا الزغبه، كترققها ترققها حتى كطيح. فاش كتفوت les 3 mois، تماك il y a un problème، وكتبدا الشعر كيضعف en termes de densité، en termes de quantité، كيبدا كيضعف، كيبدا يبانو الخويات. الناس اللي كيشوفونا اليوم، شنو العلامات اللي الا شافوهم يمشيو directement consultation؟ الناس اللي كيديروا حميات غذائية غير مقننه. مينوكسيديل هي واحد المادة كتباع عن طريق الوصفات الطبيه. داكشي باش كيخص تشخيص وصفه طبيه، ما يمكنش واحد يجي وياخذو من راسو. هاد les traitements anti-chute كيحبسوا la chute des cheveux، وكاينين les traitements repousse. شنو هو الفرق ما بيناتهم؟ كيعطيو نتائج جد فعاله. On vous dévoile les secrets اليوم. C'est un sujet très important، خاص لابد نحترموا الجرعات، و c'est un traitement à vie. Il ne faut surtout pas نحبسوه بطريقة اللي هي brutale، on risque de perdre كاع les effets qu'on aura obtenus. ندوزو دابا. ندوزو. الموضوع الثاني، d'accord. كيقول لك الشعر نصف جمال. نصف جمال المرأة، exactement. و la chute des cheveux، لا بالنسبة للناس النساء المتحجبات ولا اللي بحالنا حنا باقي ما ماشي متحجبات. donc هاد المشكل كيعانيو منه بزاف ديال الناس وبزاف ديال الرجال، ماشي غير العيالات. Bien sûr. Donc docteur، الا قدرنا اليوم نقولوا السبب، ماشي الرئيسي ولكن سبب من الاسباب اللي كثيرة في المغرب اللي كتخلي la chute des cheveux كثيرة عندنا. D'accord. Alors قبل ما نتكلموا على الاسباب، تسمحوا لي نتكلم بطريقة rapidement ونشرح للناس le cycle ديال هاد الزغبه ديالنا، d'accord؟ خصنا نعرفوا ان naturellement، physiologiquement، بطريقة اللي هي طبيعيه، كطيح لنا من 50 حتى ل 100 زغبه في النهار. فوقاش on parle de تساقط الشعر اللي هو مرضي او مزمن، اللي كيستدعي علاج؟ فاش كيفوت هاد 100 حتى ل 150 شعره في النهار، d'accord؟ خصنا نعرفوا ان الزغبه ديالنا كدوز من واحد الفترات ديال النمو. Pour simplifier، باش ما نطولش عليكم بزاف، كاين ثلاثة ديال المراحل ديال النمو grosso modo. كاين المرحلة الاولى فين الزغبه كطوال، d'accord؟ كتبقى plusieurs années وهي كطوال et cetera. عندنا في المرحلة الثانية فين ça stagne، وفين داك le bulbe ديال le cheveu كيبدا كيتجمع، البصيله ديالها كتبدا كتجمع باش se prépare à chuter ولا à tomber. والمرحلة الثالثة هي فاش ديك البصيله كطيح منها الشعرة وكتبدا elle se prépare باش تستقبل شعره جديده، d'accord؟ فهنا خصنا à partir de là كنفهموا بانه كاين un mécanisme اللي هو طبيعي ديال le renouvellement ديال الزغبه ديالنا. كيطيح لنا الشعر ديالنا بطريقة اللي هي طبيعية ونقدروا ما نلاحظوش. فوقاش كنبداو نلاحظوا؟ فاش كنشوفوا في الخديه، فاش كنكونوا في la douche، فاش كنمشطوا شعرنا، كيبان لنا بطريقة اللي هي anormale. وهنا عامة فين كتستدعي الاستشاره، وكيفوت كيتعدى 100 حتى 150 شعره في النهار. فمن بين الاسباب اكثر شيوعا في le contexte ديالنا، عندنا ما يسمى بالصلع الوراثي، d'accord؟ شنو هاد الصلع الوراثي؟ هنا كتكون عاوتاني une composante génétique. Malheureusement ما كنختاروش les gènes ديالنا، d'accord؟ كتكون عند الاب اولا الام اولا الاخوه. Attention، ماشي عند الاخوة كاملين، كتشوف شكون qui va hériter du gène. شي وحدين دغيا كيبدا شعرهم كيطيح وحدين. شنو هاد النوع ديال الصلع الوراثي؟ هو كيكون نوع bien précis. فالناس اللي كيكون عندهم هاد الصلع الوراثي، كيكون البصيلات ديال الشعرة ديالهم كتكون اكثر تهيجا pour capter واحد l'hormone. هاد l'hormone كتسمى la DHT. بحال قلتي، هاد الناس هادو ils captent هاد la DHT par excès، et du coup كديك la DHT كتبقى ماشية وكترقق لنا الزغبه، كترققها ترققها حتى كطيح، ما كتبقاش plus de racines، ما كتبقاش نهائيا في الشعرة ديالنا، وكتولي ديك la partie صلعه. Donc ما كيبقى الشعر. عامة كتصيب الرجال surtout، d'accord؟ والنساء كذلك، mais عامة c'est surtout الرجال، وكتكون كتهم هاد la partie هادي، la partie temporale، وحتى هاد la partie في الوسط. فكيكون l'emplacement كيتغير على حسب واش سيدات ولا سيدات. Généralement c'est في هاد la partie الوسطانيه، الرجال كيبدا بهاد la partie temporale، d'accord؟ فهنا هاد الصلع الوراثي كيستدعي تدخل مبكر، فكل ما بدينا العلاج بكري، كل ما كنضمنوا نتائج مهمة وكنضمنوا ان les dégâts se limitent. حيت une fois، بالنسبة خاصة في الصلع الوراثي، une fois ما كتبقالناش la racine، ما كيبقاش الشعرة ديك الساعات، كتولي une indication. Comment؟ كنقولوا كيموت الجدر، ياك دكتور؟ صافي، la racine مات. ما كتبقاش، on a plus de follicule pileux ديك الساعات. هنا كيوليو des candidats لزراعه الشعر، وهنا نتكلموا على العلاجات من بعد. Donc تكلمنا على الصلع الوراثي كنوع شائع. من بين الاسباب الاخرى ما يسمى ب l'effluvium télogène. شنو هاد l'effluvium télogène؟ هو واحد النوع. كيهم بزاف النساء. هنا كتبدا كيولي تساقط الشعر كيكون diffus، كيقيس الشعر كامل وكتبدا الزغبه كتخفاف، d'accord. هنا عنده بزاف ديال الاسباب، من بينه النقص في الفيتامينات، من بينها عندنا مثلا الناس اللي كيعانيو من فقر الدم، d'accord، اولا les carences en fer، كيقدر يكون مازال ما وصلش لفقر الدم، كيكون في carence en fer. عندنا les carences en vitamine D، les carences en vitamine B12، en zinc، en vitamine D. هادو كاملين اسباب كيقدروا يعطيونا هاد تساقط الشعر واللي كيولي مزمن. فوقاش كنتكلموا على تساقط الشعر المرضي؟ فاش كيفوت 2 حتى 3 شهور، d'accord. Généralement فاش كيفوت 2 à 3 mois وكيوليو كنلاحظوه بطريقة بوتيره اللي هي كثيره. كاين تساقط الشعر العادي وكاينين علامات اللي غنهضروا عليهم دابا، الا شفناهم ضروري خاص تدخل طبي. فعلا. خاصنا نمشيو خاص ديك الساعة تشخيص وتدخل طبي وعلاج. Donc docteur، اللي الناس اللي كيشوفونا اليوم، شنو العلامات اللي الا شافوهم يمشيو directement consultation؟ Alors، اول حاجة باش نبسطوا الامور، كاينه عندنا، تكلمنا على la chute physiologique معروفه. شنو هما les périodes فين كتكون عندنا هاد la chute؟ عندنا فصل الخريف، d'accord. هادو عندنا فصل الخريف، généralement septembre، octobre، وعندنا فصل الربيع اللي حنا فيه دابا، d'accord، donc mars، avril. Généralement هادو c'est des périodes اللي كيكون فيهم بحال قلتي le cycle ديال الزغبه ديالنا كطيح بطريقة اللي هي طبيعيه، و généralement ما كتستدعيش القلق، c'est-à-dire en termes de quantité c'est pas quelque chose qui nous alarme au quotidien و كدوز inaperçue، d'accord. هنا sinon ولا كتلاحظ شعيرة جوج، rien de méchant، وما كتعداش الفترة ديالها شهرين حتى 3 شهور. فاش كتفوت les 3 mois، تماك il y a un problème وكتبدا الشعر كيضعف en termes de densité، en termes de quantité، كيبدا كيضعف، كيبدا يبانو الخويات. ديك الساعات كتبان لك هاد الفرقة هادي كتعراض، هاد les parties surtout temporales حتى هما كيبداو كيخواو. وهنا كان كيخصنا تشخيص وكيخصنا نبادروا ب la consultation باش نشوفوا منين جاي هاد le problème. نديرو التحاليل هما الاولين دكتور باش نعرفوا ديك الساعات المشكل عندنا من الداخل ولا على برا. كاين généralement الا كان صلع الوراثي راه كيبان على l'examen clinique على حساب تقريبا، d'accord. وكاين un test de traction اللي كنديرو باش كنشوفوا واش الشعر كيطيح بزاف ou pas. كنقلبوا الفروه ديال الراس مزيان واش ما كاينش شي مرض اللي كيقيس الفروه ديال الشعر حتى هو اللي يقدر يعطينا une chute de cheveux. Donc كاين بزاف ديال الاسباب. حنا كنتكلموا على اليوم الاكثر شيوعا واللي كيهم le plus. Donc عندنا، تكلمنا على الصلع الوراثي، تكلمنا على كل ما هو في نقص في الفيتامينات et cetera. كاين كذلك المشاكل الهرمونيه، donc بحال دابا مثلا في مور فترة الحمل، le post-partum، او فترة الرضاعه، كيكون une chute ديال les hormones، فبالتالي كتكون une chute faramineuse. فهنا la patiente كيخصها تكون موجده وعارفه بانه راه تما في هذيك la période خصنا ندوزيو tout ce qui est hormonal، tout ce qui est vitamines، باش كنبادروا بالعلاجات الوقائيه. دائما كنرجعوا للعلاجات الوقائيه، حيت الا تدخلنا في الوقت المناسب غنتفاداو كيطيح لنا شعرنا بطريقة اللي هي كثيره. الناس اللي عندهم تكيس المبيض، اللي عندهم مجموعة من اضطرابات في الهرمونات، حتى هما كذلك كيقدروا. Le stress، c'est le numéro 1. Le stress داخل في جميع الامراض اللي يطيحوا لكم على البال. Le stress حتى هو، ولا مثلا فاش كدوز مثلا période، شي مرة مثلا كدوز لا يحفظ une période d'hospitalisation، une période de fièvre، ولا un vrai état bactérien، une infection مهمة جدا، من بعد كيتوالاها هاد الفترة ديال la chute de cheveux. ما كتبانش immédiatement، تقدر تبان حتى شهرين مور هاد la période ولا شهرين مور le stress. الناس اللي كيديروا حميات غذائية غير مقننه، ولا اللي كي perdent beaucoup de poids بطريقة اللي هي سريعة في وقت اللي هو وجيز، فهنا كيكون داك النقص ديال les vitamines. Bien sûr، حتى هو، surtout الا دار بطريقة اللي هي غير مقننه وبوصفات، بحميات غذائية اللي ما كيكونوش équilibrées، sévères، drastiques، هنا كيتزامن مع la chute de cheveux، d'accord. وعاد عندنا الامراض الجلدية المحضه، tout ce qui est pelade، هادشي ما نطرقوش عليه، ما on va pas le détailler اليوم، حيت هنا كيستدعي تشخيص. Ah oui. Donc voilà، هادو من بين الاسباب اكثر شيوعا لتساقط الشعر. فهنا كنصح دائما انه le patient، surtout quand il voit que راه كتفات ديك la période ديال 2 mois، يمشي يبادر ب la consultation. الا لقينا شي سبب معين. نقص فيتامينات، انيميا او لا هذا، كنقوموا العلاج هو علاج السبب. Déjà de base كخصنا نعالجوا شنو هذا السبب اللي ادى الى ظهور هذا التساقط الشعر، ومن ثم كيمكننا نديروا عاد les traitements bateaux اللي كنستعملوه عامة في تساقط الشعر. بالنسبة للناس اللي عندهم الصلع الوراثي، le traitement typique هي واحد المادة كتسمى ال minoxidil. Minoxidil هي واحد المادة كتباع عن طريق الوصفات الطبيه، معروفه، و malheureusement حتى هي اللي ولات كتستعمل à tort et à travers. ال minoxidil هو فعال جدا، كيزيد من la vasodilatation، فبالتالي كيحسن بزاف الصلع الوراثي. خصنا نبداو بكري كيف ما قلت لكم، وغير هو ما خصناش نحبسوه. الا مشينا حتى حبسنا المينوكسيديل بحال ما درنا والو. بحال ما درنا والو و on perd l'effet ديال كاع داكشي اللي on a obtenu. دكتور، ما عندناش وقت محدد، خصنا نبقاو نستعملو à vie؟ الناس اللي عندهم الصلع الوراثي ils doivent. داكشي باش كيخص التشخيص ووصفه طبيه، ما يمكنش واحد يجي وياخذو من راسو. الوراثي خصهم هاد les traitements مدى الحياه. Absolument. دكتور، نرجعوا une personne اللي دارت les analyses، لقات que tout est bon. غندوز les traitements. دكتور، كنسمعوا بزاف ديال les traitements anti-chute وكنسمعوا ب les traitements repousse. يعني كيف ما قلتي، la chute des cheveux شي حاجة اللي هي physiologique، طبيعيه، يعني حنا مع المدة الشعر كيطيح، وسبحان الله العظيم هذاك le cycle، الشعر كينوض، كيكون واحد l'équilibre. نهار كتكون كيف ما قلتي كيولي une maladie، نهار كيولي un déséquilibre، كيولي الشعر كيطيح اكثر ما كينوض. دابا les traitements، دكتور، انا j'ai un grand point d'interrogation. كاينين بزاف ديال les traitements anti-chute. Beaucoup de trends, beaucoup de vidéos, beaucoup de. غنرجع، حنا بغينا نفهموا. انا معاك. اليوم ما غاديش نطلق. انا j'ai tout mon temps. هنا دكتور، هاد les traitements anti-chute كيحبسوا la chute des cheveux وكاينين les traitements repousse. شنو هو الفرق ما بيناتهم؟ Alors, c'est une bonne question. Alors déjà, هاد les traitements اللي كنهضروا عليهم غنقسموهم. كاين toujours est-il les traitements locaux، يعني اللي كنستعملو عن طريق الرشاشات، بخاخات. هادو عندنا كاين مينوكسيديل بوحدو اللي كيستدعي وصفات طبية، وكاين فيتامينات موضعية اللي ما كتستدعيش وصفات طبية، اللي يمكن كلشي كيكونوا à disposition généralement. حبذا لو حتى هادو يكونوا تحت إشراف طبي، d'accord. هادو عامةً واحد الفيتامينات كنرشوهم في الزغبة ديالنا، كيعاونوا، d'accord، كيعاونوا على تسريع déjà النمو ديال الزغبة ديالنا، وكيحاولوا يحبسوا لنا من التساقط، d'accord. بحال les sprays ودوك les ampoules. Les vitamines، les ampoules et cetera. عندنا كذلك الزيوت الطبيعية، j'y crois beaucoup. Donc كان حتى هما كيعاونوا en tant que bain d'huile، ولكن attention، l'erreur هو انه كاين اللي كيبات بهم، كاين اللي كيخليهم بزاف. هنا خصنا نردوا البال من هاد القضية هادي. Le temps de pause ما خصوش يتعدى ساعتين ديال المكانه. حيت كيخنقوا لينا. Absolument. وهنا خصنا نردوا البال على شنو هما الزيوت اللي كنستعملوا et cetera. عامة خاص un produit adapté، ما كيكونش bourré d'huile de paraffine اللي كيخنق لنا الزغبه. عندنا aussi tout ce qui est shampoing، حتى les shampoings، les après-shampoings كيكونوا spécial، كيكونوا des shampoings redensifiants، كيعاونونا حتى هما كذلك على la repousse وكيعاونونا انهم ي stoppent la chute. دابا دكتور، عافاك، هاد الشامبوان، واش كاين shampoing anti-chute؟ حيت انا بالنسبة لي شي حاجة غنديرها وغنغسلها même pas في دقيقه، كيفاش غادي تقدر تحبس ليا la chute؟ داك c'est la récurrence، داك le point. Déjà le shampoing ما كنديروش directement. Petit message. كنديرو دكتور direct. Alors le shampoing، اذا كاين بزاف ديال les erreurs كنا نصحوهم اليوم. Parmi elles, justement, le shampoing, خصنا نديروه في la paume ديال la main, on le dilue بشوية ديال الماء, on le fait mousser وعاد on l'applique. D'accord؟ Donc هادي numéro 1. Numéro 2, c'est pas faux comme question، وما خصناش نتسناو عاود من هاد les shampoings انه غادي يكون un changement radical. Non، هادو c'est des traitements كيعاونوا avec شوية ديال l'effet ديال le shampoing، شوية ديال l'effet ديال les vitamines et بزاف ديال l'effet ديال les traitements esthétiques، انا je vais y arriver. Des shampoings anti-chute اللي كيعاونوا. Bien sûr، redensifiants، anti-chute. ماشي بوحدو. Les mots ils sont anti-chute. كنجمعوا. Absolument, c'est le traitement combiné، مزج ديال les traitements، et ces traitements كيعاونوا à petite échelle. يعني واحد مثلا عنده مرض مزمن، une vraie chute de cheveux ولا صلع وراثي، ما تقولوش دير الشامبوان يحل لك المشكل، mais c'est des plusieurs ingrédients، بحال une petite، عندنا واحد petite gamelle وكنزيدو des petits ingrédients نعاونوا. C'est des choses اللي كيعاونوا، d'accord، complémentaires. Qui aide à petite échelle. ودائما هاد les vitamines locaux راه ما كنتسناوش من الاسبوع الاول باش كتنوض لنا الزغبه وكيطول الشعر، alors ça c'est حتى هما le traitement ديالهم شحال دكتور؟ Minimum 3 mois. Minimum 3. Minimum 3 mois. اليوم طرقنا على les sujets les plus difficiles ديال 3 mois. اليوم انا خاص الصبر، الصبر. الصبر، exactement. اللي بغى العسل. وخاص المتابعه وخاص l'entretien، très important، y a pas de secret. ما كاينش واحد غادي يدير un seul traitement صافي غادي يامل il va avoir une خاص la discipline. على طول العام والشعر ديالو، non. و d'ailleurs انا je vais y arriver باش نتكلموا على العلاجات اللي كنقدموا بالنسبه لتساقط الشعر. Donc تكلمنا على العلاجات الموضعيه، les shampoings et cetera، كيما قلت لك c'est des petites échelles اللي كيساعدوا بطريقه اللي هي كبيره، mais c'est pas le traitement de base، d'accord؟ ال minoxidil و les vitamines locaux هادوك، oui، c'est un bon paramètre اللي كيعاون. Maintenant بالنسبه لتساقط الشعر، عندنا الحقن ديال la mésothérapie اللي اليوم ils ont révolutionné le monde ديال la chute de cheveux، اللي كيعطيو نتائج جد فعاله. تقدري دكتور غير تشرحي لينا شويه la mésothérapie؟ Alors la mésothérapie هو le principe d'injecter un produit، d'accord؟ عن طريق هو le principe d'injecter محلول فيه فيتامينات بطريقه اللي هي سطحيه، que ce soit في البشره، que ce soit في منطقه حول العين، que ce soit في الشعر. C'est le principe d'injecter un cocktail vitaminique. كيبقى هو علاج اللي هو موضعي سطحي وما عندوش بزاف ديال، ما عندوش اضرار جانبيه ولا اللي ما نخافوش منه. بحال PRP. Alors justement, le PRP qui est injecté عن طريق ال mésothérapie. Mésothérapie, c'est le principe d'injecter un cocktail. D'accord؟ X. Maintenant, شنو هو هذا le cocktail؟ واش c'est un PRP؟ واش c'est les exosomes؟ واش c'est les cocktails vitaminiques اللي عندنا بجميع الانواع اليوم في المغرب؟ واش شنو هو هذا le produit؟ Donc c'est du cas par cas. Voilà. Mais le principe d'injecter des vitamines superficiellement, كيتسمى la mésothérapie. Que ce soit في le visage ولا حول العين ولا que ce soit في الشعير ديالنا. و la mésothérapie, c'est pas un traitement isolé. ديرها حصة وحدة وتحبس، parce que généralement c'est des cocktails light، يعني كيخصهم واحد المتابعه. كنستعملوا كنديروا عامه c'est des protocoles على الاقل ديال 3 حتى ل4 ديال الحصص، que ce soit pour الوجه ولا الشعر ولا globalement c'est ça le protocole. Alors دابا نرجعوا للشعر ديالنا. Donc اليوم العلاجات الموضعيه، donc بحال قلتي c'est des petites aiguilles كنمشيو directement للبصيله ديال الزغبه ديالنا، on est à 3 4 ملم، وكن injecter هاد les vitamines. هاد les vitamines justement عندهم هدفين: الهدف الاول هو نحبسوا من تساقط الشعر ونسرعوا من وتيره ديال النمو. عندنا deux objectifs في la chute de cheveux: un، نحبسوا من نقصوا ديك la chute de cheveux اللي se fait progressive. Généralement à partir de la troisième séance on a d'excellents résultats، كتكون يعني هي الاولى un arrêt net ديال la chute de cheveux. اما la repousse هي اللي كتستدعي وقت اكثر، d'accord؟ هذه كتستدعي plus de temps. انا généralement ديالها بوحدو؟ Mais non, c'est les mêmes vitamines اللي كيعاونوا pour les deux. D'accord؟ Maintenant, la repousse كيف ما شرحت لكم، vu que الزغبة عندها un cycle، c'est normal ما نتسناوش من الحصة الأولى ولا من ثلاثة ديال الحصص au bout de 3 semaines que الزغبة غادي طوال et que c'est pas possible. Généralement, les protocoles ديال la chute de cheveux كيعطيو الفعالية ديالهم au bout de 2 à 3 mois après la fin. كيبدا bien sûr، كيبدا à partir de 3 semaines من فاش كنبداو le traitement، كيبدا les premiers effets اللي كيلاحظوا les patients، الحمد لله، هو انه la chute كتنقص. دكتور، واش بحال الصلع الوراثي حتى هو le traitement كيبقى à vie؟ Alors non, c'est des protocoles annuels. C'est une très bonne question. Alors بحال دابا les protocoles chute de cheveux، كنديروا un protocole annuel. مثلا بالنسبة لي أنا le protocole اللي كندير، عندي un protocole ديالي، des petits cocktails secrets. Non, je plaisante، نشرح لكم، نعطيكم اليوم il y aura pas de secret اليوم. كاع les protocoles اليوم on vous dévoile les secrets اليوم. ف du coup كيف ما قلت لكم، هذا le traitement على الاقل كيكون 3 شهور. علاش؟ Parce que j'essaie un peu de mimer le cycle pilaire باش كنحاولوا ن cibler كاع les cheveux اللي يكونوا في les différentes phases de croissance ديالهم. فهنا فاش كنبداو le protocole كنشرحوا la patiente ان ها شنو هتشوف، شنو غتنتظر au bout de 3 semaines، un mois، غادي تحسوا ان la chute كتنقص بطريقه اللي هي importante، و ça implique نكونوا حنا نكونوا on a traité les causes، يعني les carences، les vitamines، le manque de vitamines. الا كان شي dérèglement hormonal، on l'arrange. الا كان صلع الوراثي، on introduit minoxidil وحنا ماشيين. D'ailleurs attention، un message très important: حتى مع ال minoxidil فاش كنبداو في الاول كتكون une chute. اه، كتكون la chute في الاول. Il accentue. هنا بزاف فين كاين des patients qui baissent les bras. كيحبسوا. Mais c'est une chute اللي qui est physiologique et normale avec l'usage ديال ال minoxidil. كتكون في اليامات الاولى، في الاسابيع الاولى، ومن بعد ça reprend، كيكونوا نتائج جد فعاله من بعد بال minoxidil. ولكن الا حبسنا دكتور minoxidil؟ الشعر كيطيح، يقدر يطيح اكثر من قبل. Absolument. ال minoxidil surtout فاش كيكون في الوصفات الطبيه، c'est un sujet très important. خاص لابد نحترموا الجرعات و c'est un traitement à vie. Il ne faut surtout pas نحبسوه بطريقة اللي هي brutale، on risque de perdre كاع les effets qu'on aura obtenus. دكتور، ندويو على واحد la femme ménopausée. C'est un point ما كندويوش عليها بزاف. Bien sûr. Alors que شنو كيطرا une fois كتجي la ménopause؟ الشعر كيبدا يطيح. Bien sûr. حتى la ménopause كندخلوها ما بين الاضطرابات الهرمونيه. C'est des chutes hormonales، donc كيف ما ça rentre في la case d'ailleurs حتى بالنسبة l'apparition de taches aussi. كاين des femmes qui développent des taches في هاد la période هادي. حيت بزاف ديال النساء في هاد الفترة كتجيهم la dépression، كيعانيو بزاف. حيت كيكون tout le métabolisme، il change، la في بزاف ديال الحوايج ils changent في هاد الفترة هادي اللي هي فترة مهمة جدًا pour la femme. فأي dérèglement hormonal، أي chamboulement hormonal، ابتداءً من la puberté فاش كتبلغ la petite fille حتى la période où les hormones se stabilisent، حتى لفترة الحمل كيكونوا des chamboulements hormonaux énormes، حتى بعض الناس اللي كيكون عندهم بعض الحالات مرضية اللي كتكون فيها اضطرابات هرمونات. Là où il y a un dérèglement hormonal، il y a une possibilité justement de chute de cheveux et de taches pigmentaires. وحنايا كنهضروا على العلاجات، واش العلاج اللي كيصلح للشعر curly هو اللي كيصلح للشعر wavy هو اللي كيصلح للشعر لي straight؟ Alors en termes de chute de cheveux، هذا هو السؤال ديالك؟ Oui، c'est la même chose حيت c'est le même mécanisme، d'accord. Maintenant الا تكلمي لي على مثلا العلاجات، مثلا لترطيب البشره، لترطيب الشعر، pour arranger، pour باش مثلا ولا en termes de shampoing ولا en termes d'entretien، bien sûr على حسب النوعية ديال الشعر. اما بالنسبة la chute de cheveux، généralement على حسب السبب ديال la chute de cheveux. يقدر يكون مثلا السيدة اللي عندها les cheveux bouclés عندها نفس السبب que وحده عندها les cheveux straight. زعما النوعية ديال الشعر ما كتدخلش في السبب ديال la chute de cheveux généralement. الفرق كيكون عندنا غير في le produit. يكون في les produits effectivement، على حسب كل نوعيه ديال الشعر. واحد le sujet très important aussi خصنا نتكلموا عليه اليوم هو les soins lissants. Les soins lissants, protéines, protéines, kératine, kératine, c'est catastrophique. Alors كيجيو des patientes avec des chutes de cheveux monstrueuses 2 mois après les soins lissants. كنديروا التحاليل كنلقاو que tout va bien، الحمد لله، ما كاينش une prédisposition للصلع الوراثي، كتكون دارت un soin lissant. هو سبب من الاسباب. وشنو هي la cause docteur؟ علاش le soin كيدير لينا la chute؟ C'est parce que les produits qui en contiennent، c'est des produits chimiques اللي مضرين بزاف الزغبه ديالنا. Alors خصنا نعرفوا انه حتى les produits اللي كنستعملوا في الشعر ديالنا حتى هو كيقدر يؤدي la chute de cheveux. الصباغات اللي كيكونوا مثلا غنيين بال formol، ب l'alcool، اي حاجة elle va perturber l'équilibre ديال الزغبه ديالنا، تزيد من العرضة ديالها la chute ومن العرضة ديالها الاتلاف. C'est des cheveux qui vont être كتفرحي بهم واحد شي شوية 6 mois après. خاصنا نعرفوا que c'est très important que حتى في العادات ديالنا، supposons ما كانش الحمد لله aucun problème، حتى العادات ديالنا ديال كل نهار خاصنا نحاولوا نبعدوا من tout ce qui est صباغات اللي كيكونوا chimiques، bourrés de، نحاولوا نقربوا ما امكن من tout ce qui est bio، tout ce qui est naturel، bien que ça n'existe pas. Les soins lissants، انا بالنسبة لي c'est à bannir، حيت il n'y a pas de soins bio ولا de soins naturels lissants. Tout ce qui va lisser ويعدلنا الزغبة ديالنا غالبا كيكون bourré de produits chimiques. عندنا واحد القضية مهمة، واليوم نبغي mon message اليوم pour les mamans، les mamans اللي كيجبدوا الشعر بزاف لبنيتاتهم، attention، هذا كيقدر يعطينا واحد النوع من la chute de cheveux كتسمى l'alopécie de traction. خصنا نردوا البال بزاف. وحتى السيدات اللي كيبلاكيو شعرهم بزاف وكيرجعوه للور، attention، ça aussi كيقدر يعطينا واحد النوع اللي هو مهم في la chute de cheveux كيتسمى l'alopécie de traction عن طريق داك الجباد. فهنا c'est très important de نردوا البال لهاد الاشياء كامله. نبغي نرجع le traitement. Donc تكلمنا على الحقن، d'accord. كيف ما قلت لكم، عندنا مجموعة من الانواع ديال les produits اللي كنميكسيو على حسب كل حاله. من بينهم، voilà، من بين les produits اللي معروفين عندنا ال PRP، هو البلازما الغنيه بالصفائح. كناخذوا le sang ديال le patient، كندوزوه dans une centrifugeuse و on récupère داك le surnageant اللي فوق منه اللي كيكون غني بهاد الصفائح. علاش il est important هاد le PRP؟ Parce que كيكون غني ب les facteurs de croissance، هو يسمى محفز. محفزات النمو. هادو c'est très important pour النمو ديال البصيله ديال الزغبه ديالنا. فداكشي علاش خدا beaucoup de succès هاد le PRP. واليوم جا واحد le produit qui lui a fait de l'ombre، اللي هما les exosomes. حتى هما des facteurs de croissance. Oui, alors les exosomes, c'est 1000 fois plus concentré qu'un PRP classique, و ça évite aux patients de le prélever. D'accord. فهنا c'est des produits déjà prêts اللي كان injectيو le patient ديالنا من 4 ديال الحصص généralement، وكيعطيو de très très bons résultats aussi. دكتور، كيصلح لكلشي، كيصلح دكتور، كيصلح لجميع انواع تساقط الشعر، exactement. كيصلح لجميع انواع تساقط الشعر، que ce soit الصلع الوراثي، que ce soit la vitaminothérapie عن طريق la mésothérapie donne de très très bons résultats. فهنا كنديرو un protocole qui est annuel, d'accord، مره في العام généralement. انا بالنسبه لي je fais un protocole étalé sur 3 mois, mais ce qui est important, c'est l'entretien. هنا le patient كيرجع، les patients chute de cheveux كيرجعوا بوحدهم، pas de rappel، كيجيو بوحدهم parce qu'ils ont peur de perdre هذيك ال résultat اللي وصلنا له. Parce que كتوصلي لواحد la masse زوينه شي شويه. Exactement. فانا je les convoque tous les 2 mois، tous les 2-3 mois كنديرو حصه وحده. Donc le protocole كنديروه مره في العام، d'accord. بالنسبه لي c'est un protocole de 3 mois، ومن بعد كنديرو حصه d'entretien tous les 2 à 3 mois، كنديرو حصه وحده pour entretenir داك le résultat، sauf s'il y a des perturbations ديك الساعات. واش مثلا supposons la patiente مرضات ولا لاحظات que la chute ديالها تزادت الحده ديالها ولا y a eu un changement، حيت راه الجسم ديالنا il est en changement permanent. وكدير دكتور كيخص des analyses مع au moment de mettre هاد les exosomes، كيخص نديرو des analyses غير باش pour être sûr يعني ان ما كيضرش soit الغده الدرقيه soit كيضر des organes. C'est un point très important. Bien sûr، خاص دائما كنرجعوا للتشخيص الطبي، و le patient، le médecin دائما فاش كيكون le patient face à lui كاين واحد l'interrogatoire، كاين مجموعه ديال الاسئله اللي كنطرحوا على le patient باش كنشوفوا l'historique médical ديالو. بحال دابا الناس اللي عندهم الامراض المناعه المكتسبه او les maladies auto-immunes ما كيمكنناش نستعملهم quelques produits، notamment هاد les exosomes، d'accord. فيمكننا نستعملوا la mésothérapie احيانا. فكاين بزاف ديال les contre-indications اللي كتمنعنا. الناس les femmes enceintes et allaitantes حتى هما ما كيمكنناش، هادوك elles sont exclues من toutes les études médicales، فما كيمكنناش نديرو لهم les traitements حتى كتفوت هاد الفتره هادي. ف bien évidemment خاص لابد تشخيص طبي، ما يمكنناش نستعملوه لاي واحد. الا احيانا شكينا، des fois كتكون la patiente ما عارفاش راسها، وبزاف ديال les patients كنقوموا كنشخصوا لهم هذا المشكل ديال الغده الدرقيه ولا كنكتشفوا عندهم بعض امراض المناعه المكتسبه au moment de la consultation يجي pour la chute de cheveux، à travers un bilan كنطيحوا في مشكل مزمن اللي هو اكثر حده واللي كيكون plus important. فدائما ما نساوش que واخا on parle d'esthétique، on parle de tout ce qui est joli، on reste médecin. Et دائما le moment ديال التشخيص الطبي مهم جدا، le moment ديال l'interrogatoire مهم جدا، فين on retrace l'historique كامل ديال le patient. بحال دابا حتى pour la chute de cheveux، فوقاش بدات، معاياش تزامنات، شنو le traitement اللي دارت، كيفاش كتمشط شعرها la patiente، كيفاش elle applique le shampoing. هادشي دكتور اللي بغيت نوصل، c'était vraiment la question. دوينا على les injections، دوينا على les traitements، يعني les traitements lourds mais efficaces. دابا دكتور بغيت une question simple: شنو هما دكتور بالنسبه ليك les bonnes pratiques ديال كل نهار باش هاد la femme تهلا في راسها، des bonnes pratiques اللي دير في الدار كيف ما قلتي المشطه، شامبوان؟ حيت دائما كنرجعوا دابا tu parles des mesures préventives. Préventives. اشياء، c'est des gestes simples اللي في بيدنا نديرو كل نهار qui vont changer notre quotidien. Parmi eux، اول حاجه les soins lissants، s'il vous plaît، à bannir. عندنا كذلك tout ce qui est الصباغات الضارة أو les produits chimiques، les produits qui contiennent bourrés de produits chimiques، de formol، d'alcool، هادوك تا هما à bannir. نحاولوا دائما on choisit le produit le plus clean possible نستعملوا للزغبة ديالنا. Tout ce qui est séchoir، brushing à répétition، tout ce qui est أنا الأولى، donc tout ce qui est هذا نحاولوا نقلوا منهم du moins ونبعدوا بعداك le séchoir. ما نقربوش généralement الفروه ديال الشعر ديالنا. Le lavage، ما نكثروش من le lavage عاوتاني، trop d'hygiène tue l'hygiène. خاص minimum، maximum plutôt، deux fois par semaine بالنسبه ليا. واخا pour les cheveux qui graissent rapidement. Les cheveux qui graissent rapidement عندهم des solutions. كاين les shampoings adaptés، كاين بزاف تاع les solutions اليوم اللي كي espacer شويه le shampoing. Les shampoings secs، docteur. حتى هما les marques en tout cas اللي موجودين في المغرب، c'est pas des marques clean، كيكونوا كيعطيو بزاف ديال القشره، كيجيو بزاف ديال les patients avec beaucoup de pellicules مور هاد les shampoings secs. فكنصح généralement نغسلو deux fois par semaine. on peut prendre la douche، ولكن ما تغسلش شعرك في الشامبوان ولا laver qu'à l'eau. المشيط ديال الشعر في la douche كيطيح الشعر؟ Interdit. C'est une très bonne question، c'est interdit. ما خصناش نمشطو شعرنا فازق. الشعر الفازق كيعرض الزغبه للاتلاف بشكل كثير، فبالتالي انت elle est déjà mouillée، زغبه déjà imprégnée d'eau، وانت avec l'effort de traction غتسرع la chute encore plus، d'accord؟ Donc les réflexes ديال la patiente، كتجر شعرها بحال هكا باش كتشوف شحال عندها ديال، ça aussi c'est à ne pas faire، c'est à bannir. كيف ما قلت لكم، les coiffures، le placage، داك التجباد بطريقة اللي هي كثيره. هذاك donc les gels. Les gels، absolument. نقدروا نعوضوهم مثلا ب les gels d'aloe vera naturels. هذا c'est un conseil que je donne بزاف للرجال فاش كيجيو، نعوضوا دوك les gels اللي كيكرموا الزغبه ديالنا واللي كي obstruer الزغبه ديالنا avec des gels d'aloe vera qui sont plutôt plus naturels. نحاولوا d'aller faire des formes le plus naturelles possible باش كنحافظوا على الزغبه ديالنا. حنايا كنهضروا على ال naturel، الحنه، السدر، البصله، الثومه، الحبة السوداء، هادو كاملين des traitements naturels اللي كنشوفوا بزاف ديال الناس كيديروهم. واش des fois les compositions ديالهم ولا الا درناهم بطريقة عشوائية يقدر يضر لينا الشعر؟ Bien sûr. Après انا كيف ما قلت لكم، انا je suis une grande adepte du naturel، و d'ailleurs اللي ما كيعرفش، عندي ma propre marque، j'ai une huile anti-chute، c'est ma propre marque. Donc انا je suis une grande adepte de tout ce qui est naturel و je suis très sensible à la cause ديال les cheveux. هادشي كيعجبني فيك. Donc انا كنامن ب tout ce qui est naturel، غير هو خاص يكون مقنن، خاص يكون حتى la pression باش تعصر بها هذيك الزيت، ماشي هي المزج ما بين الزيوت، le temps de pose حتى هو خاص يكون محترم ومقنن. ف tout ce qui est naturel ما كيضرش، غير خاص يتستعمل بطريقة اللي هي واعيه، بطريقة اللي هي مدروسه، et c'est ça l'objectif. C'est pour ça que justement d'ailleurs j'ai créé ma marque، parce que كيجيو les patientes، كنكونوا des fois وصلنا ل des résultats ممتازين، كتجي غادي نخليو la page ديال la marque ديال الدكتور لتحت في la description، n'hésitez pas تمشيو تشوفوا les produits، sont excellents. ان شاء الله، merci beaucoup. En tout cas، donc كيف ما قلت لكم، tout ce qui est naturel fonctionne، خاص غير يدار بطريقة اللي هي مدروسه، نعرفوا نستعملوه، ما نمزجوش ce qui n'est pas mixable. فهنا بالعكس انا حيت la dose هي اللي كدير الفرق. Bien sûr. اما tout ce qui est naturel، globalement j'y crois beaucoup، خاص غير تستعمل بطريقة اللي هي مقننه، avec la bonne dose، la bonne mixité. ما سخيناش؟ ما سخيناش دكتور، ما كرهناش. Je sais pas شحال من question on pose، mais docteur، merci beaucoup، merci beaucoup حيت tu as accepté notre invitation، جيتي اليوم شاركتي معنا كلشي، يعني بواحد الشفافية اللي هي كبيره. Merci beaucoup docteur. D'ailleurs دكتور مجدولين ماشي من النوع ديال الناس كاع اللي كتمشي عندهم وكتلقاي دوك les injections. خاصكم تمشيو عند دكتور مجدولين الكعبي. شوفوا. Merci beaucoup. هذه شهاده ما شاء الله عليك. شهادة qui me touche beaucoup. انا اليوم فرحانة بحضوري معكم avec des personnes aussi merveilleuses et passionnées. انا ما سخيتش بكم، الا بغيتو نهضروا على شي حاجة اخرى، je suis encore là. D'ailleurs docteur مجدولين c'est notre médecin ديالي انا وهند، on fait le suivi عندها، واليوم ما جبناهاش يعني غير parce que بغينا ندوي على هذا le sujet، جبنا دكتور مجدولين حيت عطاتنا واحد الخاطر، يعني شرحت لنا كلشي. دخلنا عندها واحد un quart d'heure et nous a tout donné. دخلنا pour un diagnostic justement. Donc voilà docteur، ما عنديش les mots. Merci beaucoup. Merci beaucoup حيت vous êtes venue aujourd'hui، و ما سخيناش بكم حتى نتوما. Donc sur ce، on termine l'épisode ديالنا، ياك هند؟ حتى لهنا، ما تنساوش like، un petit commentaire و un partage. Un petit like زوين et n'oubliez pas de vous abonner. Bien sûr، ونخليو لكم la page ديال دكتور مجدولين لتحت، n'hésitez pas envoyer des messages، هي ديما هنايا راه الاشارة ديالها. Bien sûr. شكرا. Plaisir. Merci beaucoup docteur. الله يخليك.